كنا شرحنا بتعريف نظم معلومات جغرافية وحقيقته بالفيديو الأول، فهمنا المبادئ اللي بناء عليها تم وضع المفاهيم المختلفة للعلم. والفيديو الثاني بينا مراحل تطوره وإيش صار بكل مرحلة، وعرفنا كمان أشخاص كان لهم أثر بمجال نظم معلومات جغرافية وتطور. بهذا الفيديو راح نبين فوائده ومجالات عمله وكيف بخدمنا هذا المجال بكل علم أو مجال آخر. كل معتاد نبدأ بمحتويات الفيديو. أول شيء راح نبدأ بفوائد النظم معلومات جغرافية، وفيها راح نبين إيش بنستفيد من نظم معلومات جغرافية. بعدها راح نبين مجالات عمل نظم معلومات جغرافية، ونشرح كل مجال لوحده حتى نتعمق بالمجالات وما نكتفي مجرد ذكرها بدون ما نفهم كيف نستفيد منه. ويلا نبدأ. رح نبدأ بأول فائدة، وهي تنظيم البيانات الوصفية وجمعها داخل ما يسمى قواعد البيانات، وربط هاي البيانات الوصفية مع بيانات المكانية. رح نقدر نميز بين أنواع البيانات ونعرف إيش هي المعلومات الوصفية والمكانية في الفيديو القادم بإذن الله. بهاي الفائدة بنقدر نميز فائدتين: الأولى وجود ما يسمى قواعد البيانات الجغرافية، وفيها بيتم تنظيم المعلومات الوصفية بشكل بنستفيد منه بعدة أشياء، مثل ضمان عدم تكرار البيانات، سهولة البحث والاستعلام عنها، وسهولة التعديل والتحديث كمان. رح نتعمق أكثر بقواعد البيانات الجغرافية بفيديو ثاني. أما بالنسبة للفائدة الثانية، وهي ربط المعلومات الوصفية بالمعلومات المكانية، وهون تبرز قوة نظم معلومات جغرافية، حيث تتميز عن برامج الرسم الهندسي مثل الأوتوكاد، وتميزت عن برامج قواعد البيانات مثل الإكسل والآكسس مقدرته بربط الرسم الهندسي بقواعد البيانات. والفائدة اللي بعدها وجدت تطور الإنترنت والشبكات وطرق الاتصال، اللي هي إمكانية نشر المعلومات لأكبر عدد من المستخدمين بسرعة وسهولة عالية، حتى صار بإمكاننا إما مشاركة مخرجات النظام من خرائط وتحليلات، أو حتى مشاركة مشروع العمل بين أكثر من شخص لإتمام العمل عليه. ننتقل للفائدة اللي بعدها، اللي هي معالجة والتحليل المكاني عالي المستوى، حيث تتم عمليات المعالجة والتحليل باستخدام برامج متخصصة بجهاز الكمبيوتر. بالنسبة للفائدة الأخيرة اللي هي السهولة والسرعة في إيجاد الحلول واتخاذ القرارات، والسبب تطور التقنيات سواء بجمع المعلومات أو تحليلها، أو حتى توفير المعلومات والمعطيات المناسبة اللي بنحتاجها لحتى نوصل للهدف. ننتقل للجزء الثاني من الفيديو، فيه رح نشرح عن مجالات عمل نظم معلومات الجغرافية. أول مجال اللي هو التخطيط العمراني، وفيه بتبرز فائدة نظم معلومات الجغرافية مجال التخطيط الحضري، حيث يمكننا من تحديد المكان المناسب لبناء مثلا مصنع أو متجر أو منزل، تحديد قابلية الأرض لتحمل البناء، وتحديد المخاطر المحتملة. بعدها إدارة الأزمات، من أبرز الأمثلة ومتابعة الكوارث الطبيعية مثل البراكين والأعاصير، الفيضانات والزلازل، الانهيارات الأرضية، كمان الكوارث البشرية مثل الحرائق، متابعة آثار الحروب. بعدها مجال الديموغرافيا، وهذا المجال بركز بالدراسات السكانية في النمو السكاني والكثافة السكانية والهجرة وانتقال الأفراد والبضائع والمواصلات. بعدها متابعة الغطاء الأرضي مثل تحديد التراجع بالغابات والأراضي الزراعية وتدهورها، ومتابعة الزيادة في مجال الحضري أو العمراني، وتحديد المناطق المهددة بالضرر أو تحديد المناطق القابلة للاستصلاح. بعدها متابعة الأحوال الجوية وعناصر المناخ مثل معدلات الأمطار والرطوبة، متابعة درجات الحرارة وما يترتب عليها من أضرار، متابعة التيارات الهوائية والضغط الجوي وما يترتب عليه، تحديد حالة الطقس ضمن الطاقات المناخية. بعدها تخطيط مدى الطرق، وهون تحدد المكان المناسب لمد الطريق، ودراسة مدى الفائدة من الطريق وكم ستبلغ تكلفة الطريق، وتحديد ما يسمى مناطق الحفر والردم، ورح نشرحه في فيديو آخر بشكل عملي. بعدها بيتم تحديد المواقع باستخدام ما يسمى GPS، اللي هو اختصار لجلوبال بوزيشن سيستم، اللي هو نظام التوقيع العالمي. هذا الموضوع رح نحكي عنه بجزئية التفريق ما بينه وبين نظم معلومات الجغرافية. بعدها إدارة الموارد المائية مثل متابعة الأنهار والمحصول المائي داخل السدود، ومتابعة المياه الجوفية وأساليب الحصاد المائي. آخر شيء اللي هي تصميم وإنتاج الخرائط، والعنوان واضح بحيث ينتج الخرائط بأنواع ومواضيع مختلفة. وعندنا كثير مجالات ثانية، عشان هيك بنشوف مجالات الجغرافيا مثل الجغرافيا السياسية والاقتصادية البشرية السكان الجيومورفولوجيا اللي بيهتم بالأشكال الأرضية، كثير مجالات ثانية. وهيك نكون وصلنا لنهاية الفيديو. أنا محمود المومني، وهذا كان موضوعنا اليوم. سلام.